السلام عليكم يا شباب، كيف حالك؟ هذا محل منطقة تبوك. هذا محل سريعات مستعمل تبوك. كل شيء استريعات شقة كامل، مكيفات، ثلاجة، مطبخ، غرفة نوم، عطت شقة كامل. هذا محل عرض، هذا محل تبوك عرض. أي نفر بيا مرة ما في خوب عشان هذا محل عرض. هذا محلات صار مرة زين. أي نفر بيا عطت شقة كامل، عفش كامل ان شاء الله. هذا رقم موجود، اتصل ان شاء الله على طول يجي معك سيارة موجود. هذا محل عرض، هذا محل سريعة مستعمل تبوك. هذا محل عرض ان شاء الله. اي نفر مرة ما فيكم هذا ما سيارة موجود. وبرضه اي نفر يشتري تال محلات ديسكاونت ما سيارة ركب كله ان شاء الله جايز. هذا رقم واتس موجود، اتصل. السلام عليكم.